الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اليوم أود أن أقدم لديكم عن الصدق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المستمعون الكرام، أنه لا تتم التقوى إلا باتباع ما شرعه الله تعالى من العبادات والمعاملات، وقد أوجب الرسول صلى الله عليه وسلم الصدق والبيان علينا جميعا في الدين عموما وفي المعاملات خصوصا، ونهانا عن الغش والخديعة والكذب والكتمان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة ثلاثا. قالوا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامتهم. وقال: من غش فليس منا. فمن كتم عيبا في سلعته أو غش في حرفته أو صنعته أو دلس في ثمنه أو مثمنه أو كذب في إظهار وصف يرغب وهو على غير صفته، فقد تبرأ منه سيد المرسلين وأخبر أنه ليس من المسلمين في تركه واجبا من واجبات الدين. وقال صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. فالنبي الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم أخبر أن الصدق والبيان واجب للمعاملة موجب للبركة، وأن الكذب والكتمان محرم مع كل البركة. ولقد بلغ من خطورة الصدق وجلال شأنه أن اتصف به الحق سبحانه وتعالى، فليس في الوجود كله من هو أصدق من الله تعالى وعدا ولا حديثا ولا قولا ولا أدل على ذلك من القرآن الكريم الذي أوحى الله به إلى خاتم الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. وآية الآيات على صدق الله عز وجل في كل كلمة ولفظة ومعانيه وموضوعاته وأساليبه ووسائله وأهدافه وغاياته وسائر مجالاته. ولقد كانت فضيلة الصدق منذ القدم في الأنبياء والحكماء والعلماء، وكان أول جهل النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالدعوة معتمدا على الصدق الذي عرف به بين قومه، إذ قال لهم: أرأيتم لو أخبرتكم أن خلف هذا الوادي خيلا تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقيا؟ قالوا: نعم، ما جربنا عليك كذبا. وكان الصحابة رضوان الله عليهم يؤثرون الصدق مهما كان وراءه من الألم الشديد والأذى المفجع. وفي التاريخ قصص وواقعات كثيرة للصحابة والتابعين وأتباع التابعين والمحدثين والعلماء فيها عبر ونصائح لنا. أذكر منها نموذجا: الثلاثة الذين خلفوا عن غزوة تبوك وقعدوا في جملة من قعد مرارة بن الربيع وكعب بن مالك وهلال بن أمية، وأنهم قعدوا كسلا وميلا إلى الدعد والحفظ وطيب الثمار والظلال، لا شكا ولا نفاقا. وعندما رجع النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من غزوة تبوك اعتذروا هؤلاء إليه صلى الله عليه وسلم بالصدق ولم يكذبوا، فتاب الله عليهم بصدقهم. والقصة متولة مذكورة في القرآن الكريم مع تفسيرها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.